عليكم السلام أحبتي. أهلا وسهلا بكم في برنامجكم العطاء القرآني، وهذه الحلقة رقم 1103، ونحن في كتاب المبادئ الحقيقية للشريعة الإسلامية، المبدأ الخامس: السلام، الإسلام دين السلام. وندخل بقى في تشريعات القتال في الإسلام. وأول حلقة هي هنا تشريعات القتال في الإسلام بين الأوامر والقواعد والمقاصد. عندنا 3 درجات: أمر، وبعدين قاعدة، وبعدين مقصد. الأمر اللي هو قاتله، ده أمر، لكن هذا الأمر لابد أن يخضع للقاعدة التشريعية. إذا لم يكن خاضعا للقاعدة التشريعية يبقى كفر على طول. يعني وقاتلوا، عندنا الآية 100 يعني وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. هنا وقاتلوا ده الأمر. إيه القاعدة التشريعية؟ في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. لاحظ أن قاتلوا كلمة واحدة، لكن جاءت القاعدة التشريعية طويلة أوي. قاتلوا في سبيل الله، مش في سبيل الشيطان، مش في سبيل المال، مش في سبيل يعني العنجهية أو كذا أو كذا، لا، في سبيل الله. وفي سبيل الله يعني إيه؟ شرحتها نفس الآية: الذين يقاتلونكم. يعني القتال في سبيل الله هو حين يقع عليك هجوم، إذا تقاتل في سبيل الله. وبعدين ولا تعتدي. ليه؟ لأن الله لا يحب المعتدين. فإحنا عندنا الأمر التشريعي قاتلوا، وعندنا القاعدة التشريعية الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. فالقاعدة التشريعية هي الحاكمة على قاتله، مش قاتله وخلاص وسابها يبقى تروح تقاتل بقى الجماعة بتوع المكسيك، وتقاتل الجماعة بتوع الهنود الحمر، وتقاتل الجماعة بتوع الصين، وتقاتل كذا. لا لا يا باشا، قاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم بالقاعدة التشريعية ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وحتى الآية 194 اللي جات بعد كده دي كانت آية 190. الآية 194 قال سبحانه وتعالى: فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، اللي هو القصاص. هو اعتدى عليك، ده بيعتدي عليك، انت اعتدي عليه بنفس الموضوع. ده تأكيد على القاعدة التشريعية التي تحكم القتال. طيب، يبقى احنا عندنا أمر تشريعي، وعندنا قاعدة تشريعية تحكم الأمر التشريعي، وبعدنا مقصد تشريعي هو الأعلى من الكل، اللي هو إيه؟ اللي هو الحرية الدينية. وده هو الذي يعني يصل ليك السلام بالحرية الدينية. فربنا سبحانه وتعالى يقول: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله. دي الآية 193 من سورة البقرة. حتى لا تكون فتنة، الفتنة اللي هي الإكراه في الدين. وهو ده اللي هو ربنا قال عنه في سورة البقرة الآية 217: والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. فهم كانوا بيقاتلوا عشان خاطر يرغموا المؤمنين على الرجوع إلى دين الآباء والكفر، فده فتنة. فربنا بيقول: وقاتلهم حتى لا تكون فتنة، أي لمنع الفتنة في الدين، وإن كل واحد يعبد ربنا زي ما هو عايز. وربنا سبحانه وتعالى جعل للدين يوما هو يوم الدين، هو الذي يعني إليه المرجع جل وعلا في الحكم بين الناس في اختلافاتهم الدينية. لكن لابد أن يكون الدين يعني حرا، لكي يتحمل كل إنسان مسؤوليته على اختياره للدين. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا ومن بعد كده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. فلابد في الدولة الإسلامية أن تكون دولة فيها حرية مطلقة، ولابد أن هي تدافع عن هذه الحرية المطلقة بحيث أنها يعني تحارب من يحاول إجبارها وإكراهها في الدين. وده هو المقصد التشريعي. وإحنا قلنا قبل كده إن يعني أذن الذين يقاتلون بأنهم نصر نارا مش قادرين، وذكر لا تفعل الله سبحانه وتعالى هدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. يعني في حصانة البيوت الدينية لابد أن تكون محصنة
وده من ضمن أهداف الإذن بالقتال. وهنا برضو من ضمن أهداف ليكون الدين لله. ده يكون الدين لله في سورة البقرة 193، وفي سورة الأنفال أيضا 39: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. يعني كل الأقوال اللي في الدين والأفعال اللي في الدين إلى آخره ما يقوله الناس في حياتهم الدنيا، المرجعية فيه إلى الله سبحانه وتعالى، يحكم بين الناس فيما كانوا فيه يختلفون. يعني ننتهي إلى أن تشريعات القرآن بالنسبة للقتال فيها أمر وقاتلوا، فيها قاعدة تشريعية تحكم على هذا الأمر اللي هو قاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه مثل ما اعتدى عليكم. وبان في مقصد تشريعي أن يكون هذا لإقرار الحرية الدينية للجميع، لأن الدين ينبغي أن يكون يعني في مرجعيته إلى الله تعالى يوم الدين. أهلا وسهلا بكم حبيبي برنامجكم العظات القرآنية في قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.